ضيوف مدينة وجدة، وغادي نبدي هذه المرة بمن سبق السي ايت جودي اللي سبقوا، وهو السي خالد محي الدين. نحييه كذلك من مدينة وجدة، من اصدقاء المدن الوجديه، ونحيي من بعده السيد ايت جودي. الاكيد هذا المشروع مدينة هذه 4 سنين وحنا تنهضروا عليه، ولكن لكل مشروع رجالاته. اليوم نحن امام مشروع كبير خاصو رجالاته. ما غاديش، الموقف ديالي خليته في الدار واضح، ولو كان نقولوا هنا بزاف اللي غادي يعيبوني ويعاتبوني، لهذا ما غاديش نقولوا، ولكن راه واضح. نريد رجالات جديدة اضافه الى المكتب الحالي وبعض اعضائه بمن تشهد له بالكفاءه، من اجل هذا المشروع المدينة اللي خاصنا نمشيو به قدام. اكيد عندما نتحدث عن مشروع مدينة فهو مشروع مدينة بجميع قطاعاتها، والمولوديه جزء لا يتجزا من هذا المشروع. وبالتالي مشروع مدينة ما رحناش نجمعوا له اليوم الفلوس، ان حشومه نطلبوا المولوديه الوجديه. مشروع مدينة رهين، او مستقبل المولوديه رهين اولا بمشروع المولوديه الوجديه، ويكون جزء لا يتجزا من مشروع المدينة. الا بغينا نجمعوا المولوديه الوجديه راها ماشي اليوم. جبت ال calculatrice من قبيلة، جمعنا 0 درهم. ما نكذبوش على راسنا، يمكن غدا غادي نخرجوا واحد ما يعرف واحد. لهذا شنو خاص يدار؟ وبكل شجاعه، المكتب المسير الحالي يقدم لنا المشروع ديالو ويعرضه امام السيد الوالي، ويعرض هذوك الناس الشخصيات الاقتصادية تاع المدينه. وحنا اكيدين عندنا برلمانيين عطاو الفرحة لمجموعة من المدن، منها الوداد البيضاوي وبركان، بغيناهم كذلك يعطوا الفرحة لمدينة وجده، ولن يبخلوا على مدينة وجده. اكيد لن يبخلوا على مدينة وجده، ولكن خص المكتب ينفتح عليهم ويقدم لهم المشروع ديالو. والسي الحبيب العز متفق معاه، نعياو نعاونوا المولوديه، ما غاديش نعاونوها بزاف، خصنا نعاونوها selon un projet اللي فيه le marketing territorial. والمكاتب اللي تنتكل على الجماعات الترابيه وفلوسها مخطئه تماما. شحال كنا نطلبوا على الجماعات الترابيه وشحال كنتها تعطيك، الله يحسن العون. و surtout هاد السنة حذاري من المكاتب المسيرة اللي تنتكل على فلوس الجماعات الترابيه، لسبب بسيط: le 4 سبتمبر كاين انتخابات. فوقاش يجيك هذا الرئيس؟ فوقاش ننتخبوا رئيس الجهه؟ فوقاش ننتخبوا رئيس الجماعه؟ تكون المولوديه طاحت. alors الا بغينا نوضوا نخدموا غدا ماشي اليوم، المكتب المسير خصو يقدم البرنامج ديالو. وكاين اخوان قدموا مشروع الاسبوع المقبل فيه عناصر ايجابية وخا فيه بزاف الوعود، نجمعوهم بجوج. السي بساليا ينفتح على هاد الاخوان ويدخلوا. بغينا غير حاجة توافقيه من اجل مدينة وجده. الا بقينا هاد الصراعات كونوا على يقين لن نخدم مصالح المدينه، وشكرا. شكرا.